سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. اليوم ان شاء الله حندير معاكم كاطو جد جد اقتصادي والاهم بنين ويجي دوب دوبان. اذا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي like، واذا مشي مشتركين في القناة مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا الجرس باش تتوصلوا بكامل les vidéos جديد. هنا البنات رواحوا معايا نجربوا الوصفة. بسم الله. هنا واش عندي؟ عندي هنايا السكر ما كثرتش، درت نص كاس ناقص منه حوالي اصبع ونص كاس تاع الزيت. البنات هنا اللي تحب تضاعف المقادير تقدري تضاعفي المقادير. نخلطوا. انا هنا استعملت sucre glace، بالنسبة للكاس المستعمل يرفد 220 مليلتر. وهنا درت حبيبه بيض، bien sûr اذا درتو كاس زيت وهكاك، وهنا مغرف صغيرة la vanille، وهنا رشه الملح. واذا درتو كاس تاع الزيت حديروا زوج حبات بيض، تسمى هكا البيض يمشي بالنص كاس. هنا زدت درت نفس نشا، نص كاس تاع نشا la maïzena، حزيد تعطينا خفه الحلوة تاعنا وتعطينا هذيك القرمشه في نفس الوقت. ونكملوا نخلطوها كامل مليح. كيما كنتو تشوفوا الحلوة اقتصادية بالبزاف، عندك شوية زيت شوية سكر، حتى وما ديري لهاش نشا حتجيك مليحة الحلوة بزاف. هنا درت مغرف صغيرة ماشي معمره، صغيرة كامل ممسوحة تاع خميره الكاطو، ما تكتروش باش ما يروح لكمش الشكل. وهنا نبداو نطمو بالفارينه. هنا الفارينه تاكلكم حوالي كاس الاول، والكاس الثاني يقعد لكم منه حوالي ربع. بالنسبة للبنات هنا درتها كويرات، وشوفوا la pâte خليتها شوية طرية، وجبت هذا ال moule على شكل فرفاره، درتوها في شوية فارينه لاخاطش la pâte تاعي طرية، وبديت نطبع في الحلوة تاعي. بالنسبة هكا les boules تاعكم توزنوهم من 20 غرام، تحبوا ديروهم من 15 حتى ل 20 غرام، انا درتها 20 غرام. دوك مع الله يبارك تزيد تخمر، شوفوا الشكل تاعها، ونتحصلوا البنات على هذا الشكل. وندخلوها الطيب على 160 درجه. بعد ما تاخذ la couleur dorée bien من تحت، نزيدو نشعلوا لها من الفوق. من الفوق تحبوا تحمروها، تحبوا تخلوها شوية بيضة كلير. انا هنا الاضاءة تبان لكم شوية foncée من فوق، لكن هي ماهيش بيض، ماهيش foncée، فقط هكا كي لون الاضاءة فقط راهي تبان لكم شوية foncée هي، اما à part ça هي بيضة، لكن الاضاءة شوية هنا راهي تبان foncée. وهذا الحلوة تاعنا رمتها بلصقتها حبه بحبه بالمعجون تاع المشماش، ودرت لها في الجوانب كاوكاو مرحي، تقدروا ديروا لها noix de coco نتوما واش تحبوا ديروا. شوفوا هنا البنات كي نقسمها لكم كيفاه جات ما شاء الله. شوفوا كي نقسمها الطراوه تاعها لداخل، شوفوا جات دوب دوبان، جات بزاف بنينه. راني متاكدة كي حتجربوها حتعجبكم.